لك اليوم. اسمع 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 اسمع، 250 وانسحب. 50، 150، 250، 350. عندك هذا المنسف، اذا تخلصوا تربح مليونين. هذا المنسف اذا تخلصوا تربح مليونين، وهاي السمكة وهذول الاثنين التمن، اذا تخلصوا تربح مليون. بس خلينا على راسي، مستعجل؟ اعطيني مجال. هسه انت مخير تختار هذا المنسف، تخلصوا وتاخذ مليونين بوقت نص ساعه. هاي السمكة وهاي الماعونين هم عندك نص ساعه. تختار هاي تربح مليون، تختار هاي. هذا بمليونين وهذا بمليون، ياهو تختار؟ شيل هذا اخوي حسن. بلش بيدك وقت نص ساعه، تخلص وتربح مليون دينار عراقي مقدم مطعم ومسلوم ابو جنه. قبل ما تبدا اقول لك، اللي يسوق سريع يحل من وقت، وجه الزلم على قد افعاله، لا تقول ما قال بخيل ما يصلي على النبي. على كيفك، على كيفك، ارتخي ارتخي. اكثر 50 شخص يسوون مشاركات داخل الجروبات، اكثر 50 يسوون مشاركات داخل الجروبات والاصدقاء، كل واحد فيهم يربح ويانا كارتين رصيد ابو العشره، double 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 double، كرت رصيد ابو العشره. اكثر 50 يسوون لنا مشاركات داخل الجروبات، كل واحد فيهم يفوز ويانا كرتين رصيد ابو العشره. هاي المليون، على كيفك ابويا، ترى العظام هي عظام ابويا، عظام، على كيفك. العظام. هاي كوكو ماس، هاي كوكو ماس بالحليب، بجوز الهند، بالفستق. هاي الكوكو ماس رقم واحد، والخطيه برقبتي. انا خلاها اكل كوكو ماس، كوكو ماس، كوكو ماس. على كيفك ابويا، على كيفك، على كيفك، على كيفك. احمد المصايب في كان نفر مقدم مطعم مسلوب ابو جنه. كوكو ماس. حمودي الصايد في كان نفر مقدم مطعم مسلوب ابو جنه. رقم واحد. المصلاوي، المصلاوي في كان نفر مقدم مطعم مسلوب ابو جنه. كوكو ماس. انس مسلوب ابو جنه. حي الجبج. ابو نور ال حنوش في كان نفر مقدم مطعم مسلوب ابو جنه. دقيقة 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 دقيقة، الخاطرة دقيقة، ارجع لي ورا شوية، دخلني. هذا عظام ابويا، هاي عظام، عظام، شيل العظام بعدين، دعم، لا تصبر علي، هذا كله لحم، لا تشيل اياه، هذا لحم ابويا، هذا لحم. على كيفك. يلا ابويا. صهيب العراقي في كان نفر مقدم مطعم مسلوب ابو جنه. دحك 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 دحك، خلص وخذوا، خلص وخذوا، خلص وخذوا، دحك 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 دحك.